والعيالات الميمات مع البنات، اش غادي نقول لكم؟ ايوا تفرجت في الفيديو البارح من بعد ما جاني واحد ال message قالوا لي راه الفيديو خاسر في الاخير. ملي بديت كنتفرج شفت راسي كان نهز في الكسوة ديالي. انا كنت بغيت نشرح لكم، بغيت نوري لكم السورجي اللي مدوزاه في الجلال تحت وفي الاكمام، وبغيت نهضر لكم على الكسوة اللي الكثير ديال الاخوات طلبوني نعاودها معاهم. اش غنقول لكم؟ شوفوا الطريقة فاش بديت كنهز في الكسوة وانا ديك الساعة معصبة. قلت لكم راه ما كتحطوش ليا الا القليل في اللايكات والتعاليق وانا كنهز في الكسوة. انا زعما راه كنت بغيت نشرح لكم، مشى بالي مع اللايكات والتعاليق، علاش ما كتحطوش انتوما؟ بديت كنهز في الكسوة وانا معصبة على التعاليق وجاني الضحك من بعد ما كنت معصبة العيالات. والله العظيم الا بقيت كنضحك على راسي، تنقول ويلي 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 انا كنهز في الكسوة باش نشرح لي مع السورجي، صدقت كنهضر على اللايكات والتعاليق. وما نكذبش عليكم والله العظيم الا ضحكت على راسي بالمزيان. واش نتوما ضحكتوا عليا العيالات ولا لا؟ اما اللي دخل معنا جديد وما عارفش بشرى العميريه، الصراحة غادي يقول هاد السيدة مالها فروحه ولا مالها كتهز في كسوتها بهاد الطريقة هادي وكتهضر على اللايكات والتعاليق. يعني اش غنقول لكم؟ راه لا اله الا الله محمد رسول الله. مرحبا بكم في قناة بشرى العميرية، لا تنسوني من اللايكات والتعليقات والاشتراكات لكي يصلكم كل جديد. السلام عليكم الخوت الخواتات، فين ما كنتوا اينما ارتحتوا داخل المغرب او خارجه، وما ننساش دائما خوتي وخواتاتي من الدول العربية اللي متابعيني، كي دايرين بخير، لاباس عليكم، هانيين ماشطين ناشطين، نتمنى تكونوا فرحانين، نتمنى هاد الفيديو يلقاكم صحة جيدة ان شاء الله وحوال طيب. ما تنساونيش خوتي وخواتاتي من اللايكات ومن التعاليق الزوينة المحفزه وشي دعوه ديال الخير. اللي دخل معنا جديد ما ينساش يشترك في القناة لكي يصلك كل جديد بشرى العميريه، ومرحبا بكم فين ما كنتوا واينما ارتحلتوا. واستسمح اعتذر على الاخر ديال الفيديو، جا خسر في المونتاج، سمحوا لي ما شفتوش، غادي نحط معكم التكموله، تابعوني. شوفوا الشكل كيفاش جا يضحك العيالات. صافي هنا غادي نجيب لكم نطراسي المنتصف، والفرفاره déjà مطراسي المنتصف، وغادي نخيط كيف العادة كيف ما خيطت الصايه، كنخلي واحد 2 سنتيم ولا 3 عاد كنبدا نشكل في les plis. هذا مكان العيالات. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. الكم الآخر كنت مخيطة، شاركت معكم غيركم بنفس الطريقة. أنا كنطوي لكم على جوج وكنعمل كرانة في المنتصف. هنا كنجيب الجهة ديال الخلف، راني حتى هي خيطت ليها les plis، شاركت معكم غير الجهة ديال الامام بنفس الطريقة. انا كنجيب ال doublure وكندور على الرقبة كيف ما هي فصله. صافي كنعمل كرانات. غادي نجيب الجهة ديال الامام، نحط الكتف على الكتف، نخلي سنتيم ونخيط. شوفوا ال doublure، كندخل الكتف عاد كنحط ال doublure وكنخرج، كذلك الجهة الاخرى. صافي هنا غادي نقلب وغندوز الخياطة غير على الرقبة، ما غاديش ندوز على الكتاف. كيف ما القندورات. هانتوما صافي غادي ندوز بالخياطه على ال doublure. انا غادي كنخيط كيف ما كنقول لكم دائما وانا كنفيني. صافي هنا غندوز الخياطة على ال doublure كيف ما هو مفصل، ما تمش غادي نخيط نيشان. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صافي انا غادي نجيب، شوفوا معايا كيفاش جات. غادي نجيب التركيز وغادي نلصق لكم، غادي نبدا من الجنب لانني متاكدة لكم غادي يجي لاصق مع التركيز، غير تبعوا الطريقة ديال الفصاله. شحال من اخت قالت لك كنت دائما الكم تيجيني كبر من التركيز ولا تيجيني ناقص، فاش تبعت الطريقة ديال بشرى نجحات معايا. الله ينفعكم والله يسهل عليكم يا ربي. صافي هنايا راه نسيت ما دوزت الدونتيل على الكم في الاول حتى خيطته. صافي غادي نجيب الدونتيل، دوك السنتيمات ديال الخياطة كنرجعهم للجهة ديال الكم وكندوز الدونتيل كيف ما دوزته في الصدر، نفس الطريقة. غادي نجيب حتى لكم الاخر. صافي غادي نعاود الخياطة. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. صافي كما شفتوا هنايا راه شاط ليا ربع، داك الربع اللي زدت على جوج متر ديال الدونتيل، ماشي مشكل، اللهم يشيط ولا ينقص كيف ما قلت لكم. انا كنجي راس لكم وكنخيط حتى الاسفل ديال الكسوة، كنحاول هاد القطعة ديال الفرفاره تجيني فوق القطعة الاخرى، يعني الخياطة فوق الخياطة، كذلك التركيز ما تجيش جهة فايته جهة. هنا كنوقف البره في التركيز وكندور مع الجنب، كنخلي سنتيم ديال الخياطة وكنخيط. كذلك القطعة اللي في الصدر حتى هي تجي الخياطة فوق الخياطة، ردوا البال. والجهتين ما تجينيش جهة فايته جهة حتى هي، الا جاتك جهة فايته جهة حلي وعاودي. صافي وانا ساليت، انا ساليت العيالات. كما قلت لكم واخا تيبان الثوب راه تيبين، ولكن راه جاني ثقيل والله العظيم، وفي اللبسه ديالو زوينة. انا كنت لابسه القندوره ما كتبينش بزاف زعما ولا. صافي العيالات كما كتشوفوا الكسيوه غتجي جميلة وانيقه، سهلة وبسيطة معكم وبصحتكم والله ينفعكم. وغادي ندوزو للشكل النهائي. كما كتشوفوا، شوفوا معايا الفريفرات، راه غادي نعمل لهم غير السورجي والاسفل. انتوما الاسفل ديال الكسوة حتى هو غادي ندير ليه السورجي. انا كاع حوايجي كندير لهم غير السورجي، كاع ما كنكف، كتجيني ساهله. صافي هنايا كنحط دوك صدايف، هانتوما غنحط 4. يلا حبوباتي غادي نخليكم وندوزو للشكل النهائي. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم طريقه الفصاله وطريقه الخياطة، وهذا جهدي عليكم، هذا اللي في الاستطاعة ديالي اخواتاتي ما نبخلش بها، كنشاركها معكم. واللي ماشي في الاستطاعة ديالي باش نمشي نشري الثوب ونفصل ونخيط معكم راه ما غاديش نقدر. هذا الشيء اللي كاين. يلا حبوباتي خليكم معايا ندوزو للشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي يا العيالات والمهمات مع البنات. اوا دخلوا شوفوا الكسوة كيفاش جات كتحمق كما كتشوفوا معايا. ها انتم شوفوا الوريدات كيفاش حطيتهم، شوفوا معايا، شوفوا الدونتيل راه ما عاودش الخياطة الثانية كيف ما قلت لكم. انتم شوفوا الصدايف، شوفوا ديك اللعيبة اللي جات في الوسط ديال ال col. انتم شوفوا الوريدات اللي جاو في الكتاف، شوفوا جات رائعة رائعة البنات والعيالات. شوفوا الكم ديال بوسلين واخا هكاك ما كيبينش بزاف، شوفوا معايا انتوما. شوفوا السورجي، شفتوا دوزت ليه السورجي في الاكمام وفي الاسفل. شوفوا يا اختي انتوما، شوفوا الخلف ديالها كتجي زوينة، ما كتبين لا فورمه لا والو. نتمنى مول الثوب يجيب لي الثوب، لان الثوب شافوه العيالات كلهم بغاوه، لا اللي درت في القندوره ولا هاد الكسيوه هادي. نتمنى يجيبوا لي في هاد السيمانة ان شاء الله. واللي بغات شي commande مرحبا والف مرحبا، غادي نحط لكم رقم التليفون. اللي بغات شي حاجة مرحبا بكم، يا بيجامات يا كسيوات قفاطن جلالب، مرحبا بكم مع بشرى العميريه الفقي بن صالح. ما كاين غير الاتقان ثم الاتقان، شعاري دائما. مرحبا بكم العيالات. يلا حبوباتي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم ونتمنى تطبقوها كيف ما هي. شحال نتوما كطلبوني عليها، واخا مشاركاها معكم جوج المرات معليش. شوفوا باقا عزيزه في، بغيت نوري لكم السورجي. قولوا لي سيري تحشمي. ولا لا يلا محمد راسو والله تنبغيو نضحكوا معكم شوية العيالات. يلا حبوباتي نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. السلام عليكم.